حالك يا الريال، البرشا هن الأبطال. بالكلاسيكو رح تبلع من عزيزي المدريدي، شايف هيدي الصورة اللي قدامك؟ خدها واحتفظ فيها، لأنه بعد شوي رح يبلش الكلاسيكو، بعد شوي كبير إسبانيا وكبير أوروبا نادي برشلونة رح يخلط ريال مدريد ورح شوفوا الفرق بين جماهير نادي برشلونة، متحمسين لمباراة الكلاسيكو ومتفائلين وبيشجعوا بكل قوة وحماس. أما شوفوا جماهير نادي ريال مدريد قلقين ومرتبكين من أجل الكلاسيكو. سامع ركبك بتخبط، مهزوز يا معلم يا مدريد.